خبرنا شو هي أحلى فترة بحياتك؟ فترة الثمانينات، كنت لسه فكرة براس أهلي. طيب احكي لنا عن موقف حزين صار معك. يوم ولادتي كنت فارط من البكي. شو أكتر لحظة حسيت فيها بالغدر؟ يوم اللي كانوا يضحكوا علي أهلي ويقولوا لي نام بشان تكبر، ولما كبرت بطلت أعرف نام من المسؤوليات. طيب بعد كل هالشقة اللي عشته، قديش صار حسابك بالبنك؟ هلأ ما بعرف شو يعني بنك، بس بعرف إنه عندي حساب مع السمان اللي تحت بيتنا، وصل لي شهر عم بهرب منه. شكله هالبني آدم مثلي. طيب ممكن تحكي لنا عن أحلامك؟ حلمي لاقي راتب على قد المصروف، أو مصروف على قد الراتب. مع الأسف هذا حلم كل الأجيال، ما عدا جيل الألفينات. طيب شو حكمتك بهاي الحياة؟ الخازوق اللي بتعرفه أحسن من اللي بتتعرف عليه. عندك حق. آخر سؤال، شو بتحب توجه رسالة للمجتمع؟ اتفقوا اتفقوا على سعر، على فكرة، على لون حيط، المهم لا تخلونا تايهين. وبحب أكد لجيل التسعينات يديروا بالهم. ما فهمت أستاذ، من شو؟ من كل شيء وأي شيء، حتى أنت دير بالك. سمعتهم برا عم بيقولوا إنه بدهم يحلقوا لك بس لتخلص هاي الحلقة. مو مشكلة، أصلا أنا من جيل التسعينات، يعني هذا الخازوق بعرفه، ما في شي غريب علي. صح نحن جيل عانى وتعذب كتير بهالحياة، بس نحن على يقين بأنه رب العالمين ما أبكانا اليوم إلا ليضحكنا بعدين، وما أخذ مننا شيء إلا ليكرمنا بأحسن منه. فاصبروا يا جيل التسعينات، وحطوا لايك وصلوا على النبي بالتعليقات.